السلام عليكم مرحبا بكم على القناه. نتمنى كل ديم بخير وعلى خير. غصني ان شاء الله رديو نشارك ايات الوصفه يفول كاين بزاف تفول كاين الحساسيات تفول كاين تسود. المهم كلشي ما يتعلق عند الرواح تفول كي مجربه 100%. حتى من اللي نصحى الخير تجربوا نضيف كاس النتيجه يفول كاين الخير دور يستكرا المضره العشوبه دور يدفون انتينا نستعمل وقت ما يختلا تسود نوض الرواح فول كاين الخيرات اللي راه داون من الغيلات يجاد دار يطراني فيا ربي دير خيس وريغلي الحمد لله. المهم الوصفه هي مجربه 100%. نتمنى تجرب مولاكم ان شاء الله. ضرب ربي يعفو في كل ما يمرض. الخليطه ديال ليس 25 غرام ومود القزبور، 25 غرام من زريعه اللفص، زريعه الفصه هاتي 25 غرام، ليس 25 غرام وموضو ظليم هاتي موضوع ظليم هي دير واس شكل نسوين من السانوج، يلي قيس وشود قيس الهندي هاتي تقريبا كان 19 غرام وشود النعر قسوس يغيا بلدي مزيان يغوري له بلدي غير العادي نيت تقنديش واش كات تقريبا ودور تعبره. المهم واش كات تقريبا تقنديشتي زوران تقنديشت بالنسبه زوران درا فلاس نفيغي ميكوا ما انا كاكا يسنتحيد الغبره صافي فسرختنا اتجن صافي من بعد تندسي تنيا خيرا الزيف ولا المهراز كون خدم هاكي بجنا مزيانه ديال ما تنصداد العشوبه ديالنا على الماكينه باش تخلط. اما بالنسبه للنغويد زريعه الفصاد زريعته زليم تندسي غير تسرها على الماقله مزيان ركي خطرها مزيان حيد اخت الزغيكي العفيد لما فيغن يصويد حرك خند دغيا حيد خند ماشي تحمرنا كارغينا كاسات نصافي. اما بالنسبه ومدد القزبور نتا بلا يسلي ورحرين ولا والو يخت الزناكيد مي من تلي يسن ريحتنا على الرقسوس فولكين بزاف. من بعد رات ندي داسيمتي نختمنت طاحور تيختلا مزيان يغورت لي غير العاديه يغلا نختمنت تورا تخسر مقريس كان حتى سكواس وكان غير لما يمرض نتا سيميس المعلقه مقورن 3 المرات غنهار ولكن دائما بعد الماكله. اما بالنسبه مدني غير السكر وروفينات الشين دامنت تنزرين سلحلي بيرغان الخيرة درتي تستعمل مخني ولا تروانن ورقيس نتي صود موالو اتي الخيرة يسلم انا في فوق نبلا الرواح ايوا كلي ساوني حاولت ولا كنا ديتهم الخيرة تعدلم تجربت اكون سالوري فوغاتي يفولكي الخيرة بزاف ولا فيديو ناقص صداكي ديا نتمنى اكون تعجب. راه ونتينا بسلام عليكم ولا فيديو ديش كان يختي ربي.